هذه حالة ام 3 ايام ما ناعسه. تصوري تكوني ناعسه يجي الزوج ديالك يفيقك يقول لك نوضي، ولدنا راه في غرفة العمليات بحاله مستعجلة، وانت يلاه كنتي ناعسه وخليتيه ناعس معاه، لان tellement ضراتو كرشو خليته في بلاصتو وانا مشيت نعست في بلاصتو، وما توقعتش بان الزوج ديالي يديه في الليل يشوف شنو عنده. الحمد لله كلينيكات موجودين هنا في مراكش، كي وصلوا كيف داروا ليه l'écho، كيف شدوه عنده المصرانه الزايدة وخاصها تحيد في اقرب وقت. وليدي هنا راه دار العملية، خرج من البنج راه مشيت عنده، يعني جا راجلي خلاه ليهم وجا فيقني ومشيت. هذا ثاني يوم ليه ما كياكلش نهائيا، كيتقيا غير هذا الشيء. هنا قررت نبدل الحالة باش نعطي واحد الرسل لولدي حاجة positive. هنايا عاود هزيتو رجعتو عاوتاني لل clinique حيتاش ما كياكلش اي حاجة، كالها لا شربها دواء ما كيتقياه. السلام عليكم البنات، مساء الخير، يسول فيكم الخير والرباح، يسول فيكم الخير والرباح. شكرا بزاف لاي وحده خدات من وقتها وكتبات وسولات فيا. راه ما بغيتش نبارطاجي معكم les messages لان vraiment بزاف بزاف. فين غبرتي انا زيها، ما مولفاش، ما من عوايدك، ما هادي. تصوروا كيف تحط الري، لا نتوما ولا العائلة ديالي دابا غيعرفوا، غيعرفوا انا ما قلت حتى شي واحد. كنبغي بلي كنكون انا فيا واحد stress ولا شي خلعه ولا شي حاجة كنبغي نجيريها بوحدي، ما كنبغيش شي حد يبقى موسوس au même temps معايا، غادي غيمرض راسو غيمرضني معانا وكذا، خصني نقضي الغرض وهذا on parlera après. انا هكا دايرة، نقدرش التليفون نصور ولا نهضر في شي موضوع وانايا مصدومة وانايا ملقيه واحد الخبر اللي هو فيقني. نط مقلوبة وليت نقول اش نلبس. عرفتي لبست واحد اللبسه عندي ديال الخيط سخونة هكايا، وليت قلبي بيسكت، بغيت غير نمشي. قلت ليه علاش ما خلاونيش تنجي انايا؟ قالوا لي لا، قال لي الطبيب ضروري يدخل دابا، c'est urgent دابا ندخلوه. يعني ولدي دخل ال bloc وكيت opéra وحمزة جاي يجري غير باش هو انا يجيبني نقعد معاه هو يرجع. مهم واحد فينا خصو يبقى مع الياس، وما بغاش الياس ملي كانوا غاديين بيه والو، تيعيط بابا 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 بابا، وهادشي كلشي واقع وانا ناعسه، كيسحب لي ناعسه وغنفيق بكري وغنشد ولادي المدرسة comme d'habitude. صافي وصلت تمايا، بقينا كنتسناو، الطبيب قال لي غتستغرق العملية واحد الساعة هكاك، بقينا نتسناو كنتسنى. قلت لهذوك مالي لا كي واش ممكن دا، قال لك ما يمكنش تدخلي تمايا، راه اصلا غيدوزوه من هنايا. Voilà. عطيتو اختي هذاك ال sirop كيلعب وهذا كينسى، مشى جا وقت النعاس. راكم عارفين تنعس ولادي بكري 7:30 8 maximum تينعسو. ديتو ينعس لا هو لا خوه comme d'habitude، قرينا ليهم القصص، غنينا ليهم دوك الاغنيات ديالهم المفضلة، نيني يا مومو، هذا راه باقي كنديرها لهم يوميا. ايوا لالا عليك، جيت انايا جينا التكينه شوية تنسمع في الياس تيغوت تاني، مشيت عنده قلت ليه qu'est-ce qu'il y a ماما، قال لي mon ventre. عطيتو عاوتاني هذاك ال sirop ياك، وانا نقول ليه اجي tu vas dormir à ma place. قلت لحمزة ها انت نعسو حداك، راني عطيتو الدواء غير نعسو حداك راه غيرتاح ينعس حداك، وانا نمشي نعس في بلاصتو. انا ولادي الصغار دايرهم en face معايا، انا هما اللي كيحتاجوا اكثر الاهتمام، وانا كيبغيو يمشيو للطواليت، كيبغيو يديروا بزاف د الحوايج، وانتم عارفين مالين الخير ولاد الصغار. جيتو نعستو حدا حمزة وانا مشيت. المهم ديك الساعة 12 ديال الليل تقريبا باللي هو ما نعش، صافي خليته مع حمزة ومشيت انا. قلت صافي راه غيرتاح بداك سميتو les gaz وهذا راه غيرتاح. كيصحاب له حنايا comme كل مرة، فهمتي، كيقول الدراري الصغار j'ai mal au ventre، شي انا بل كيقول لي j'ai mal au ventre ما كنعرفش نعطيهم. الكبار كنعطيهم Spasfon، الصغيور هذا كنمشي لل pharmacie هنايا تيعطوني sirop ديال الغاز وشنو كيدوز عليه. هاد المرة ما داش، خليت وحده باه ناعس، مشيت انايا KO، انا اصلا عيانه، كنتقاتل مع المدرسة، تقاتلت معاها تقريبا عا باش نتقيد في هذيك المدرسة، هبلوني عرفتي stricte، لان vraiment مدرسه stricte. ها ال dossier مشى لفرنسا، ها مشى لهنايا، ها جيب لنا النتائج ديال المغرب وعلاش قراو في المغرب، شلا تخربيق. المهم يلا كملت منها تلوى ليا الياس، ما علينا، خليتو نعس حدا با، مشيت انا قلت صافي غنرتاح نتكا. كي تكيت كي غمضت عيني هنايا. حتى كيبان ليا لالا عليك. حسيت ديك القضية اللي كتنعسي بحال نعسي 5 دقائق وانت راه كينعستي quand même. حتى كيبان ليا حمزة جاي بحال هكا، انا متكيه بحال هكا جاي، درت كي قلت بلي حل الباب وبدا كيعيط لي. قلت صافي راه 7 هادي، صافي وقت الدراري الصغار خصنا نديوهم المدرسه، وهي راه يلاه 3 الصباح. نوضي نوضي، قال لي نوضي، راه الياس راه دخل غيدير عملية ديال l'appendicite. اختكم تصدمت، نط بحالتي حاله، ما عرفت شنو نلبس، ما عرفت شنو وقع، واش نقول ميمتي وليدي ما عنده صحه، ضعيف. كيفاش تجي فهاد سميتو باقي صغير، يعني تجي المصرانه الزايدة في هاد العمر صغير. قلت لي فين هو؟ فين خليتي؟ قال لي راه قلت لهم واش ما تدخلوش لل bloc حتى نجيب الزوجة ديالي، راه ما عارفه حتى هو بلي بقى تيبكي ليه، ما بغاش ينعس ليه. مشى قال غندير ال clinique. الحمد لله هنا مراكش موجودين الكلينيكات، à 2 3 minutes en voiture في ال clinique كيدخلوك direct. ايوا يا اختي، اش نقول لكم؟ عرفتي واحد الخلعه، واحد الاحساس، واحد اول opération في المغرب والله. ولكن راه الطبيب اللي دار l'opération لإلياس راه واحد ال sagesse، واحد الطيبوبه، واحد الاداب، واحد الانسانيه، عمرني ما شفتها. راكم عارفاني انا، عارفيني انا تنقولها فاصل، mais هاد الطبيب هذا راه عمرني ما شفت بحالو في المغرب. وراه ما يمكنش انا ولدي ما كياكلش ليا، ما كالش وحاجكم تيتقيو ديك سميتو خص دار. عرفتي تنعيط ليه في 12 ديال الليل تيجاوبني. راه عا قبيلة هذيك اللقطة فاش شفتو معايا راه غير ديال قبيله، ديتو لل clinique عاوتاني عنده ودار ليه contrôle وداك وطمنا. راه واحد الدكتور، واحد الطبيب راه ما شاء الله vraiment. c'est vrai ال privé غالي، ولا قلت لكم الثمن باش درت هاد العمليه. قلت لكم لاله مولات الخير نتيا، الكلينيكات كلينيكات موجودين في مراكش، très très bien موجودين. حنا هداكشي علاش انايا قلت كنقلب نشري شي دار، d'accord. دابا وليت عندي الفيلا، وليت نقول لكم الدار. ملي كنت عندي على الدار فراسي كنت نقول لكم فيلا باش نجبد دوك المجعورات. ملي كنت كنقلب نشري الدار بغيتها vraiment واحد المنطقة زوينة في مراكش، تكون قريبه les cliniques، قريبه للمدارس، vraiment تكون في بلاصة استراتيجيه. حاولت ما امكن نشريها في بلاصة الكلينيكات يكونوا حدايا، عارفه سميتو. المهم الله يحد الباس. حمزة قال غير ندير غادي يمشي، وقيلا راه يعطيو antibiotique شنو، ورجع بلا ما نفيق نازيه عيانه، وانا vraiment عيانه، je dors pas beaucoup. ما عيني الخدمه، ما عيني المراهق اللي عندي، ما عيني الصغار، ما عيني ما عيني ما عيني ما عيني ما عيني ما عيني ما عيني. انا باقا ما درتش معكم burn out، كنحاول mais c'est très très dur pour moi، vraiment c'est très très dur. خلي الثمن ديال العملية نخليه لكم في اليوتيوب، لانني غندير فيديو ان شاء الله في اليوتيوب ونقول لكم exactement ثمن العمليه. ولكن صراحة لا بالنسبة la chambre، لا la propreté، لا العنايه، لا الطبيب، j'ai rien à dire، vraiment j'ai rien à dire. c'est vrai tu payes cher mais t'as زعما service، طبيب c'est un professeur spécialisé في العمليات الدراري الصغار، فهمتوني؟ voilà. المشكل اللي عند الياس انه 24 48 ساعة ما كالش. تصوروا ما كالش، اي حاجة درتها ليه فمو تيتقياها، et ça c'est pas bon، c'est bon et c'est pas bon، فهمتوني؟ لان كيكونوا les intestins ديالو يلا كيتفيقوا، le corps ديالو يلا كيكون 48 ساعه، جاتني كثيره. داكشي قلت لكم بلي داز 48 ساعة والولد ما كانش. ديتو عند الطبيب، قال لنا غيجي، وهو نيت هاد السيد هذا، وعطينا نمره التليفون ديالو، تواصلنا معاه. صافي الحمد لله دابا راه يلاه كلا هاد العشية كاع. عرفتي شنو كنت شاها ليا؟ شاها ليا الكسكس، كسكسو، شاها ليا كسكسو. الحمد لله كان واحد المعيلقات، كان واحد شويه. وهادشي اللي نقول لكم، هادشي اللي نقول لكم اختي، الا ضرت ولادكم كرشهم ما لا تستهترون، زعما حاولوا ما امكن تديوهم للطبيب يدير لهم الراديو، يدير لهم سميتو. تقدر تكون هاد المشكلة هادي، لانها ما خصكمش تعطلوا عليها. وعطاوها ليا، قالوا لي ديري عليها تحاليل ولا شنو. تبارك الله زعما ماشي صغيرة، تبارك الله، الله يستر. يعني كنت فرقعات ولا ما نعرف. داكشي علاش الدري شدوه من يد باه la bloc. ودابا الحمد لله الياس ولا مزيان. كان هاد العشية هادي كنحاول ما امكن بعدو على الصداع، كثرت le bruit، لان le corps ديالو خصو يرتاح، خصو ينعس مزيان. تخوتو كنقول لهم ما تدوروش بيه وجيو سلموا عليه، عطيوه اتساع الله، الحمد لله اتساعات، خليوه يرتاح، خلوه يرتاح، le corps ديالو خصو يرتاح. ما عندوش حق يمشي للمدرسه، عنده وقيله واحد 15 يوم ولا شنو. عنده الدواء ديالو، تمشى. مهم ان ولادكم يتمشاو بعد هاد العمليه، راها fréquente، يعني كتكون هاد الزايده، غير هي ما كتكونش عاوتاني في هاد السن هذا، كتكون في الصغار شوية شوية صعيبه، فهمتوني؟ شوية صعيبه. وليد عنده 5 سنين، شوية بالنسبة لي انا شوية قاصحه. هادشي اللي غبرني عليكم اختي، هادشي اللي غبرني عليكم. والله يحد الباس والله يشافي لكم وليداتكم. اللي عندها وليداتها مرضين ليها، حاسه بك. وعاد عاد اليوم عاد دوشت وعاد بان فيا الضوء، تصوروا حتى اليوم. اوف على ايام دازت vraiment، واخا ماشي واخا 3 ايام mais دازت صعيبة بزاف القضية وما فيها. وهذه مزيانه تعرفوها نتوما الامهات لانكم متبعيني بزاف. الياس كيتشكى بكرشو نهار اثنين، alors اش قلنا؟ alors ça recommence. نتوما عارفين الدراري الصغار وعندكم وليدات، والامهات عارفين هاد القضيه، تيديروها الدراري الصغار، j'ai mal au ventre. هادي حنا قلنا comme d'habitude، ياك؟ الولد ديناه للمدرسة نهار اثنين، صبر دوز المدرسة نهار اثنين normal، باللي رجع كيتشكى بكريشتو. d'accord، درنا كيف كيديروا بزاف ديال المغاربه، مشينا لعند la pharmacie، عطانا واحد ال sirop ديال les gaz. و déjà كان وقع لي هذا المشكل نيم كنا في الدار ديال الكرا، وفعلا عطانا بحال هاد ال sirop ودازو الحال، d'accord.